ايه في كل زمان. توكل على الله، اقعد بقى نرك 100 نقول لهم يهدوا. بس يا ابني. اهلا بك عزيزي المتابع ومستمع الوحده 24 اتش دي. في حلقات تانية ممكن ندي مقدمات ونقول ونعيد ونزيد، لكن الجواب باين من عنوانه. مستر احمد كمال اقوى بتاع افلام في جمهوريه مصر العربيه والشرق الاوسط. حبيبي يا اسطى. بص انا هقول لك على حاجه. بقول لك ايه، فكك بقى من المقدمات دي صح؟ والكلام ده. لا ما انا مش احنا هقدم. لا انا مش هقدم. كنت اقول لك على اخوات حاجة. وبتاع. بص لا ده ما احنا هنحكي لهم في ضمن حقبه الذكريات، هنحكي لهم احنا عرفنا بعض ازاي. هي المفروض زي ما انت شفت الحلقات، هي المفروض حلقه كرويه وذكريات كرويه، بس انا عارف انت هتفتح الجورنال ده. انا هفتح على القنوات، قناه اولى وقناه انا ثانيه. بس خلاص كده. فهي يوم الاربعاء في عدد يوم الاربع بيبقى سينمات الافلام اللي في الافلام الجديده بتاع افلام من صغرك. يلا بينا. قبل ما اقول لك على اي حاجه، افتكر ان انا عمر زايد، دي الوحده 24 اتش دي. هتلاقي كل طبعا السوشيال ميديا وكل الحاجات بتاعت ابو كمال تحت في الديسكربشن، الموضوع مش محتاج يعني. وتعالى نخش بقى نسترجع شويه ذكريات كرويه وغير كرويه مع بعض كده. ماستر اوف سسبنس. برافو عليك. اوعى القطر يا عم الحاج. هم قاعدين شايطين ويمكن في البلكونات بيسجروا ولا ايه، هنشوف ايه. فاحنا خدنا الطقم ده وحطينا البادج بتاعنا بروح. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طيب بص يا ابو كمال، قول مد لي. ايدك الطاهره اه واسحب اللي يجي قدامك بقى. عايز من تحت من فوق من يمين من شمال براحتك. هو ايدي الطاهره جابت كوكايين والنساء. لا اله الا الله. بص الساعات الاخيره قبل هروب مارادونا والكوكايين والنساء دمروا الاسطوره. الله. وايه الايد الطاهره دي؟ على في جمبازه، في جمباز. بطل الحلقه الجمباز. بتبوظ ولسه ما بداتش يا ابو كمال. بطل الجمباز. بطل الجمباز. انت وريتهم الصوره ولا ما وريتهمش انا الصورة؟ يعني هوريهم. بسرعه. بطل الجمباز. دي في كميه جمبازه. افتح كده الجورنال ده ورينا فيه ايه جوه. بس ده خلي بالك ده جورنال قديم اللي هو احنا ما كناش اتولدنا اظن. بص احنا نرجع لبطله الجمباز. طيب طب خلاص. ايه ده؟ تزحلقوا تصحوا. تصحلقوا تصحوا. الامير تشارلز، الله الله يعني ربنا يشفيه. انت عارف الجورنال ده سنه كام يا كمال؟ 91. ده بهزار؟ او لا والله بجد. ده انا كان عندي شهر. ايوه ده انا كنت لسه 19 ابريل 91، يعني انا كان عندي شهر بالظبط كده. والله العظيم. والله دي حاجه تراث يعني. ايوه لا خلي بالك مصروف على الجرايد دي. لو بص الفنان كمال الشناوي بيعمل جمبازه برضه. ده. ايه ده؟ يونس يونس شلبي داخل على نجاح الموجي باسكت. وريهم. لا وريهم. لا باين؟ حوار يوم الاربعاء ده. انت لازم تجيب لي حوار يوم استنى الاربعاء. اشوف لك حوار يوم الاربعاء ده السبت يا كمان. بس ده أخبار السبت يوم ده نادي السينما. خلاص طب خد السبت اهو. لا اخبار بيبقى فيه برضه قناه اولى، بس انا بحب الاهرام عموما. يا لهوي. بس ايه، بص الشاذلي ضحيه الضرب بالاهداف ما شاء الله. ايه ده؟ بص خد هنيدي يغني لصاحب صاحبه. يا سلام الحقبه دي. احنا بنتكلم في 2002. ده عارف ده ايه بقى؟ ده الليمبي نزل. فاكر الصراع ده؟ مش صراع، ما كانش صراع. هنيدي كان محمد سعد، والليمبي كان مكتسح الجميع. هو قال اصلا في برنامج كان مكتسح الجميع، ما كانش في حد بينافس الليمبي السنه دي. والسنه دي بيتهيألي كان امير الظلام برضه. 2002. امير الظلام. انت ادرى مني، انا وحش قوي في التواريخ. امير الظلام 2002 نزل لبالي بالك عريس من التجربه الدنماركيه 2003. ماشي. 2004 اسمه ايه؟ عريس من جهه امنيه. 2005 لا مش عارف، ممكن يكون، لا هو ممكن 2002 ده امير الظلام. مش عارف، انا وحش في التاريخ يعني قولوا لنا في الكومنتات. طب بقول لك ايه، انت اقول لك على حاجه. اسماعيليه رايح جاي طبعا، ده قبل ده ب3 4 سنين. انا ليا موقف غريب قوي. اسماعيليه رايح جاي. دخلته انا وابويا سينما شيراتون. سينما شيراتون اللي هو شيراتون في الدقي. ايوه طبعا انا دخلته بقى سينما التحرير اللي جنبها. حلو. والنور قطع علينا. عارف قطع، اقسم بالله قطع. اظن يعني لو انا مش غلطان في حاجه كان فيها احتفال او حاجه، كان في مشهد جماعي يعني. اما لما جمال مات
فكان في كان عياط كان كلهم متجمعين في نفس الفريم. دم ده الله دمي. عليك الله عليك. كانوا كلهم في نفس الفريم. النور قطع في النص وخرجنا وقفنا بره وبعدين دخلنا تاني. لا انا فاكر ان انا دخلت في سينما التحرير، وفي انت عارف فيلم اسماعيليه رايح جاي ده بسببه حصل اول حفله ميد نايت في تاريخ مصر. بسبب الضغط. لا ما اعرفش بسبب حاجة. اللي حكى لي الموضوع ده المنتج الكبير اسمه ايه، جابي خوري. طبعا ده أفلام حاجه مصر علامه العالمية. يعني طبعا. كان هو صاحب السينما التحرير غالبا. فبيقول لك كانت اخر حفله كانت من 9 ل 12. ماشي. فبيقول لك بقى لا مجموعه من الشباب عايزين يخشوا اسماعيليه رايح جاي، لانه كان ساعتها طبعا. حاجه يعني طبعا. حاجه ما حصلتش قبل كده في تاريخ السينما. فكانوا متضايقين جدا. بيقول لك شله شباب اما قال لهم طب خلاص افتحوا لهم حفله كمان، وابتدت بقى حفلات من هنا الميدنايت. حفله من 12. أيوة. اقول لك على حاجه، انا مش فاكر كان فيلم ايه، كان ويجا، كان حاجه هاني سلامه، دخلته في سينما جالاكسي في المانيال، دخلته اللي كانوا بيسموها سوبر ميد نايت. من 2 ل 4 او كان من 3 ل 5. خرجت من السينما الصبح. انا حصل حدث يعني. ده كان بيحصل على طول. انا فاكر انها الجزيره خرجت منه الصبح برضه. الجزيره بس مش فاكر انا اللي بكلمك عليه ده هاني سلام، بس ويجا ولبس كان حاجه هاني سلامه. احنا مش عايزين نبوظ ده. طب هات ده عشان ما ده لا عشان دي حاجات صفحة تراثيه جامده. صفحه 20 ما النبي معلش عشان ايه صفحه 20 حط بس هنا كده مبدئيا 20. لا ده 20 كده، هي 20 27. المهم يعني طلع انت مكمله ما تشغلش بالك. ماشي. عايز تطلع كوره، عايز تطلع غير كوره، يعني انت راجل صاحب مكان، مش ماشي. هندق معاك يعني. ملناش دعوه بالسياسه. الله يرضى عنك. بالسياسه. بس يعني ملناش دعوه بالسياسه. استنى كده، انا عايز حاجه يوم 4. استنى. الله الله الله. نجيب من تحت نجيب من فوق كده. بص انا في عندي هنا القناه الاولى كانت بتجيب ايه. بص عندي حاجات غريبه هنا، مش عارف دي هتيجي معاك ولا ايه. اسماعيل ياسين ومواعيد القنوات. ده سبت. هتلاقي نادي السينما. ده سبت. تلاقي بقى فين نادي السينما في القناه الاولى اهي. القناه الاولى الساعه كام كان بالليل. اقسم بالله على وضعك الساعه 12 ل 10. اقسم بالله بالله يا بيه. والله العظيم انا تلاتة. وجدتي يا باشا كنا ايه، انا وهي بقى القعده بتاعتنا بالليل هي دي. بس نقفل ده كده بس عشان ده ايه. شكرا كده. بقول لك انت عارف انه في الرحاب في القاهره الجديده قسط شهري يبدا من 250 جنيه فقط. 2002 ده انا وحيكوا دلوقتي 2002. يا نهار ابيض. 250 جنيه دلوقتي. ايه دي؟ بص يا مهند، هات في الرحاب 250 جنيه فقط. في الرحاب. احمد كمال دلوقتي ساكن فين يا احمد كمال؟ لا مش هقول. النبي اتاكد لنا بس ان الكاميرا لسه باينه عشان ما نبداش شغاله. تمام. بص بقى. ايوه ده هقول لك بقى على حاجه بمناسبه المسرح ده. كمل. قول. انا انت عارف اصلا بالمانيال. فاصلا نص طفولتي او 3/4 قضيتها في نادي النيل في المانيال عند كوبري الجامعه. من ناحيه في كوبري الجامعه نادي النيل، الناحيه الثانيه المسرح اللي هو العايم اللي كانت فيه عبده بتعمل فيه مسرحياتها. ان نبقى في نادي النيل الناحيه الثانيه وفجاه نسمع العرض بيبدا فافتكرت حوار المسرح ده. لا مسرح كانت حاجه اساسيه في الحياه عموما يعني. بص بس مع اني شفت انت، ما انا لسه كنت لسه اقول لك عروستي الاداء الصوتي احمد السقا. احمد السقا كان عامل اداء صوتي بتاع مسرحيه اسمها عروستي في 2010 على فكره، يعني ده في البيك، يعني ده كان في فتره الجزيره وكده. ياه. ده 2010 2010. ايه ده؟ طب هو ايه الحوار ده؟ عادي هم كانوا بيحبوا الفن يا معلم، كانوا قشطه، ما بيحبوش السبوبه على قد ما كانوا بيحبوا الفن. كده بص على حاجه خدت بالي منها. انت عارف الشطار دي اظن كوميديه شعبيه، اظن دي اللي اتعملت في الكنز علي الزيبق والشطار. ممكن تبقى هي دي. بس ناس غريبه. يا ده من يفوز بكأس العالم غدا 2002. يا سلام، انا عمري ما انسى الفاينل ده. الفاينل ده كان ايزي قوي لرونالدو. ممكن هم عارفين انت بتشجع مين صح في اوروبا انجلترا. انا قايل يعني من زمان، انا طول عمري كنت بشجع انجلترا يعني مش هقول لك ايه السر ان انت حكيت الحوار 1000 مره. عشان الفيفا. وحياة ربنا فيفا 99 كانت اقوى منتخب. امتى 99؟ مين كان فيفا 99 كان ايه؟ كان في مين؟ كان باكم ماشي، سكولز واوين البالون دور. سوري وكان جيرارد بس ماشي.
وكان في مين؟ كان في لعيبه حلوه يعني. لا كان في لعيبه. ديفيد سيمن. ديفيد سيمن كان ورا، وفي سول كامبل. اوبا، لا انت بتتكلم في عتاوله. لا في الكلمه. لا كانوا جامدين. بس الحقبه دي برضو كانت حقبه منها برازيليه فرنسويه شويه، يعني قبلها يعني 98. انا بالنسبه لي الجيل ده بتاع 2002 ده انا مش فاهم ده ازاي ما كسبش حاجه. اللي هو السنه دي، ما هو السنه دي انا فاكر رونالدينيو التشيب بتاع ديفيد سيمن دي ماشي في كاس العالم. في كاس العالم 2002 هو ده السبب اللي خرجوا بيه. ما هو انجلترا. انجلترا أيوة صح. كسبت، خسرت 2-1. كان الجون الاولاني مايكل اوين اللي جابه، كان جون خطير. والبرازيل اللي كان مش فاكر مين اللي جاب الجون الاول، بس الجون الثاني كان اشهر جون رونالدينيو اللي هو كان تشيب من فوق ديفيد سيمن. شفت دوكيومنتري ديفيد سيمن قد ايه ان هو لغايه النهارده متضايق جدا من الجون ده، وان هو بيعيط يعني. مقدر الجيل ده بقى ركز بقى يا معلم بقى اللعيبه مين؟ برازيل. لا مش يونايتد، سوري، انجلترا. هنجيله ما تقلقش. انجلترا. ديفيد سيمن، تيري، ماشي. اوين، اوكي. بيكهام، اوكي. ثانية واحدة. هو ده الجيل ده. كان فاكر كان جاري نيفل برضو. أوكي. كان باك يمين. كان في ويس براون. اوكي يا افتكر لنا بقى حاجات حلوه بس تخيل ويس براون ده بالنسبة دلوقتي اللي عندنا دلوقتي يبقى وراء يعني. ساندرو مارتينيز بيتصاب حد 2 3 4، يرجع الخميس بس يلعب ماتش، يتصاب الجمعه، حاجة تقرف. يتصاب حد سبت حاجة حد تقرف. 2 حاجة و4. تقرف. لا هنيجي لكل حاجه ما تقلقش. بس هقول لك، لا في جيل تاني بقى. الجيل التاني ده بقى بالنسبة لي هو اللي انا مش فاهم ازاي ما كسبش ولا بطولة. مين؟ اليورو بقى او انهي جيل؟ الجيل بتاع 2006 ده كان بالنسبة لي من اقوى المنتخبات اللي جت في التاريخ. 2006. اوكي. ديفيد سيمن، ماشي. فرديناند، أوكي. تيري، ماشي. اشلي كول، أوكي. جاري نيفل، اوكي. سكولز، حلو. لامبارد، جيرارد، بيكهام، وحوش. اوين، روني. عتاوله عم مهند. طبعا انت مش فاكر حاجه من الحاجات دي. بس تخيل انت فرقه تبقى كلها انت ولا فاكر انت 2006 ده كنت كام سنه يا مهند؟ سنتين في 2006. طب قول لي كده، الكاميرا لسه بترك بس بعد اللي انت قلته ده بترك؟ 2006 كنت سنتين؟ لا اله الا الله. انا فاكر الماتش اللي كنت بتفرج عليه في ماكدونالدز التحرير. اشمعنى؟ انا وزواوي. ده عمر زواوي، واحد صاحبنا بنوجه له التحيه كنا في الاراضي بنتفرج في الامارات المتحده العربيه. ازيك يا عم زواوي، اخبارك ايه؟ كنا بنتفرج على الماتش ده في ماكدونالدز التحرير 2006. وكان ماتش اللي هو انجلترا ضد البرتغال، والانجلترا خرجت منه بينالتيز. ده اللي هو روي باتريسيو صد ضربات جزاء. كريستيانو وروني شدوا مع بعض ده اللي روي باتريسيو صد فيه ضربات جزاء. ايوه صح؟ وروني اتخانق مع كريستيانو خناقه واخد كارت احمر. اوكي افتكرت. كريستيانو غمز للكاميرا وبتاع. كان ده كان ساعتها عامل هايلايتس الصفرة المقرفه في شعره دي. وكان ساعتها كانت العالم كله بيتكلم هو ازاي بقى روني وكريستيانو هيرجعوا مع بعض مانشستر. دي بعدها خدنا تشامبيونز ليج فاينل. لا بعديها كسبنا 3 دوري ورا بعض. بس خدنا تشامبيونز ليج. تشامبيونز ليج لا كسبنا بعديها بسنه. لا ايوه في 2007 ولا 2008 كان تشيلسي تاني. لا 2008 تشيلسي تاني. 7 دي كان ايه؟ 2007 2008 ده خرجنا من مين قصدك؟ خرجنا من ميلان. يا ديني كاكا لما لبس الاثنين في بعض. ما تفكرنيش. ده لبسهم تلبيسه وحشه قوي. كاكا ده كان ايه ده بقى برضه. ما هو كان السنه دي كان محتاج فرق. ما كانش ينفع ما ياخدش بالون دور في العالم. ما كانش ينفع. تعرف ان انا بدايتي في الكوره مع اي سي ميلان بسبب تشيفتشينكو. والله والله. لا انا انت ما تعرفش الجانب الاوروبي، لا انت تعرف الجانب المحلي عشان لعبنا مع بعض كوره والاحتفالات وابو تريكه ايوه كده بس الجيل ده كان مرعب. ويونايتد 2007 خرجنا من ميلان. وكنا كاسبين قبليها روما 7. حصل مظبوط. وبعديها السنه اللي بعديها كسبنا تشامبيونز ليج. بص بقى انا في واحده هنا عايز اطلعها لك عشان دي انت جدا، بس انت ممكن تاخد تور في بقيه الحاجات عادي. خد تور انت كده على ما انا اطلع لك اللي انا عايز اطلعه. هي كلها هو ده يا باشا اللي بس كده خلاص اوكي. دي السنه اللي انا بتكلم فيها على انجلترا. هي السنه دي. بقول لك ايه، عشان انت ايه 100 هدف حسام حسن. 700 مليون يشاهدون هذا الابهار. كابتن حسام حسن كابتن المنتخب بتاعنا 100 هدف
100 ماشي. هدف، ده كان جاب 100 هدف في مسيرته. اديك واحده محلي قوي بقى. اللي اتخلع حذاء المصريين. بص يا باشا، الماتش ده اهلي وزمالك فاينل كاس مصر في استاد القاهره. انا كنت في الماتش ده 3-0. تمام. مرتضى منصور، بص انا فاكر. ده كبير اليوران، ده اتحبس. مندوب رئاسه الجمهوريه. وكان مش فاكر انا مين فاكر تاني. طبعا الواقعه دي. فاكر. بص قال لك بص الافيه بقى فيه هنا كان الجمله اهو. هم قال لك الصوره تؤكد انها لم تكن جزمه واحد من المتفرجين. هم مش مستوعبين. مين؟ ايوه. بص يعني مكتوب انها لم تكن جزمه واحد من المتفرجين، هم مش مستوعبين ان في واحد قلع جزمته وحطها. ايوه. كانوا فاكرين ان دي بتاعت واحد من المتفرجين قلع الجزمه. انا كنت فين بقى؟ عارف المقصوره دي؟ انا فوق كنت بروح مع ابويا الاستاد لما كان لسه ظابط يعني. ففي حاجه اسمها مقصوره الضباط، كانت بتبقى فوق خالص. انا شفت المنظر ده لايف من فوق. لا وهو كان ده الحاج محمد عبد الوهاب عضو مجلس اداره النادي الاهلي. هو قام اتخانق مع مرتضى. يا ابني عيب يا ابني، احنا بنشتغل تقوم مشغل بتاع ايه ده؟ ايه الناس دي؟ الجهاز معلق. ايه الناس دي؟ انا مش فاهم. ايه ده والله العظيم 3. هو احنا عشان سالفين منكم كنبه؟ والله يا نهار اسود عليا على المسخره. شفت الحاج محمد عبد الوهاب ده بيتخانق مع مرتضى منصور وراح قايم حاطط الجزمه في حضور كبير اللي ده محمود السعداني. ايوه طبعا اكرم بالزاوي. احلى طبعا. اكرم بالزاوي. ايه عندك تاني؟ اهو أشلي كول أهو. اشلي كول ده 2006. ده 2006 كاس العالم اهو. كاس العالم. هيرنان كريسبو مثلا واحد من الناس الاندر ريتد جدا. خلي بالك. بص، مشكله الجيل ده اللي ما كانش فيه سوشيال ميديا، صح. فاهم؟ في كميه لعيبه الناس ناسيها. سيدورف وكاكا وادجار ديفيد. الناس دي يا لهوي. فعلا لولا السوشيال ميديا فعلا، اقسم بالله يا ابني. انت يعني مثلا باتريك فييرا ده بوم، ده 2004 ده كان البيك بتاعه صح؟ 2004 يعمل لا وراح حتى لما راح ايطاليا وكده، فاهم؟ كان جامد. ديفensive ميدفيلدر خطير. تريزيجيه يا سيدي هنري أهو. اللي احنا بنقعد نقول اسمه بس احنا ممكن روني اندر ريتد لغايه دلوقتي. خلي بالك في ناس، هقول لك على حاجه، في ناس من اللي بيتفرجوا على كوره دلوقتي، طبعا ده ميسي في بدايه 19 ما شافوش حاجات كرويه يعني. ما شافوش بودولسكي بس مثلا. بقول مين بالصوت؟ باتريك فيرا اهو. فاهم؟ بودولسكي ما مثلا ده حضروا كان كلوزا خطير. بس حضروه في اخره. ما شافوش بيرلو. تخيل ان في واحد ما شافش بيرلو. لا بس بيرلو حاسس ان هو واخد برضه سيتو طبعا. يعني لغايه دلوقتي واخد سيتو طبعا. اللي هو بيرلو. طبعا وهو برضو كان من لحد قريب برضو وصل فاينل تشامبيونز ليج وكده من 5 سنين مثلا. بيرلو مع يوفي. مع يوفي فهو لا بيرلو برضو عشان كمل شويه دخل في حته السوشيال ماشي. ميديا مع صح. بوجبا وكده. لحق شويه. لكن في لعيبه ما لحقتش السوشيال يا ابني. انت فاهم؟ راين جيجز ممكن عشان هو فضحته بجلاجل على حوار اخوه وبتاع ده، بس انت فاهم ان جيجز ده عمل ايه؟ ده عمل انجازات محدش اي لعيب عملها في التاريخ. يعني ايه تكسب 13 دوري انجليزي؟ انت بتهزر؟ يعني ايه اكتر من ارسنال يعني؟ بس ما تقولوش بقى ده قاعد في الاوضه الثانيه الناحيه ده الثانيه. يعني جيجز لوحده معاه اكتر من ارسنال. فاهم؟ صح. مش اكتر من ارسنال في دوري بس، ده معاه 2 تشامبيونز ليج. ايوه فاهم قصدك. انت فاهم؟ رساله ليك يا اللي عارف نفسك. واكتر لعيب لعب يا جدعان. احنا لغايه دلوقتي بنقول ايه؟ بصوا على كريستيانو يا جدعان بيلعب في النصر ازاي ولغايه دلوقتي بيجيب اجوان. جيجز عنده 40 سنه لعب فاينل تشامبيونز ليج لحد دقيقه 90 فاينل 2011. ده بتاع برشلونه. فاينل تشامبيونز ليج اوروبا. ده اللي كنا لابسين فيه التيشيرت اللي فيها اسود من غير في دي. لا ولا ده كان بتاع كنا لابسين ابيض. ده ميسي. ده السيزون اللي هو كنا بيئه بيضه اللي هو الابيض السيتي بتاع روني. بوم وشيشاريتو. بس سؤال، السيتي بتاع روني ده اللي هم خدوا فيه الدوري كوينز بارك رينجرز اللي عمل فيه الباك فليب. انا وحش قوي في التواريخ، انت هتبقى احسن. لا احنا كسبنا الياقه دي، احنا كسبناها 2010 دي، احنا كسبنا الدوري وصلنا فاينل تشامبيونز ليج. اوكي. السنه اللي بعديها كان فان بيرسي. لا السنه اللي بعديها اللي خسرناه اللي هو في اخر كوينز بارك رينجرز بعديها فان بيرسي جبنا اللي هي اخر حاجه للسير. اخر دوري. قولها فوق بتطرشها في وشي اخر. ما هو ده الواقع يا باشا. ده الواقع. واقع. ده واقع يا نهار. طب بقول لك ايه، سيبك بقى معلش يعني بان احنا نخش بس في ايه يعني ايه اللي بيحصل فيه
في مانشستر. اصل انا واحمد معتز اتكلمنا في الموضوع. بص. وانا وضياء اتكلمنا، لا انا وضياء ما رغيناش في يونايتد، رغينا في الاهلي، بس يعني ايه بص، مفيش كلام هيتضاف يتقال جديد الصراحه يعني. هلكه. هلك على الفاضي، واحنا كلنا عارفين اللي فيها. بس انا نفسي امنيه حياتي ان انا اغمض عيني وافتح الاقي سيزون جديد، لان انا قرفان على فكره. انا فعلا نفسي سيزون جديد يجي، وحتى لو ماكس ما وصلناش بس انت عايز تشوف الجديد. ما وصلناش دوري ابطال، ما وصلناش انا عايز اشوف بقى الفكر الجديد والاداره الجديده، وعمر براده ولبقاني وحنماني ودان اشورت ودان حنبونت، وجبنا افضل سكاوت مش عارفه منين، وافضل انت عايز تشوف اللوبيا ديت. انا احب الكلام قوي، احنا بتوع كلام حلو. تمام. كده احنا بتوع كلام جميل. يعني ده فاقد الامل خالص يا احنا مهند. بتوع كلام زي مهند طبعا غني عن التعريف هنا. مهند طبعا برضه زي حالاتنا، يعني هو راجل سايب مشجع. حتى الشغل سايب وعمال الشغل مركز وقاعد بيتفرج في مع الحتة معانا. البائسة دي. مرانا يجي ينفخك انت حر. لا بس لا قرف قرف. بس انا بقى عايز اشوف يعني، عارف، لو شفت قرارات حلوه، او لو بدايه السيزون الجديد انت شفت مثلا حاجات تحس اللي هو طب ما هو في بصيص في بصيص من الامل، هقول اوكي. هتقولي زي ايه؟ زي ان احنا مثلا نسرح اللعيبه دي كلها. انا عايز قرار جريء يعمل كده. عادي اوكي. عادي على فكره. انت المفروض، انت لو انت شايف ان لو بص عادي. قله الاحترام. عادي. بص لو أنا يعني اول مره قال لك ما كنتش موصل الهيدسيت بالكمبيوتر فاشتغل لوحده، المره دي مشغل ريل من تليفونه. ايوه حاجه في قمه فعلا 2002 ولا 2004 كمان كمان اتولد بعد المسلسل ده بسنه. على رايك. هي الحلقه دي نازله امتى؟ ممكن بكره في حلقه نازله بكره اللي هو بكره بتاع التصوير، ولا بكره اللي احنا فيه، ولا بكره انهي اللي هو ايه يعني اللي هيشوف الحلقه دي بكره بالنسبه له ايه؟ بالنسبه لنا كبني ادمين عايشين قاعدين دلوقتي آه. بكره هتنزل. ما علينا يعني ان شاء الله في حلقه خميس. حلقه نوستالجيا نازله رايقه قوي يعني. تقول لك ايه؟ سوري معلش. لا انا مثلا تصرح كل اللعيبه بمعنى ايه يعني؟ انت لو انت اداري كويس وبتفهم في الكوره، احنا المفروض جايبين ناس بتفهم في الكوره. عمر براده وشمبيون دول بقى المفروض فاهمين كوره. الاساتذه بقى. مش بقى احنا كنا متضايقين ان احنا كنا بنجيب رجال اعمال وبتوع بنك ومش عارفين ان هم اللي ماسكين حاجه الكوره مش تبعهم. ايوه خلاص. طب اتفرج بقى، يلا بينا بقى نتفرج على، لو انت بقى بتفهم في الكوره، انت شايف ان في حد من بيلعبوا دول يصلح لمانشستر يونايتد؟ بمعنى 4 يتعدوا على الصوابع. ما اكيد ماشي. برونو، وبرغم ان برونو برضو يعني ايوه قولها، اقسم بالله قولها، والمصحف هوافقك فيها. حاجه في قمه اللي هو يشي بوشو بلا السنه دي إيه ده بس في إيه؟ بس برضو الراجل السنه اللي فاتت كان كويس، السنه اللي قبلها كان كويس، السنه اللي قبلها كان كويس. مرقوع. ما جاتش على السنه يعني، ما جاتش عليه. بس مش همشيه برضو. ما جاتش عليه. بس عارف انا ممكن اقول لك مين يمشي؟ راشفورد طبعا. يعني ده صاحبي. يا ابني راشفورد ده انا كنت عايز يمشي، صاحبي. والسنه اللي فاتت كمان أقسم لما بالله انا كنت صاحبي. بعمل كده وكده. انا عارف ان هو بايخ. كلمه ما ينفعش تتقال، كلمه شتيمه يعني، والناس كلها عارفاها بحرف العين يعني. ما ينفعش والله فعلا ما ينفعش يعني، ما ينفعش البني ادم ده يقعد. بايخ قوي. غير كده انت مثلا الوينجرز اللي عندك هل يقارنوا بوينجرز نيوكاسل برايتون؟ لا عيب بقى. ما هو بقى انا المفروض كرئيس بقى عيب. يعني انت ما عندكش واحد زي ميتوما، ما عندكش واحد زي ايزاك مفيش يا راجل، لما بغض النظر ان هو توقف يعني تونالي، يا ما معلم. عندكش حد في احنا نص الملعب. دلوقتي من اليأس بنلعب مكتومني راس حربة. ايه ده واللي جوه ده يقول لك الست ما عندوش بفاضه زي احنا عندنا بيها. قلت له ما انا عشان كده رديت قلت له لا لا هم عدوا. بس كان بيبقى عندهم حاجه. انا حاسس ان احنا ما عندناش حاجه. لا يعني بص، كان بيلعب مكتومناي في ماتش السيتي، كان بيلعب بلاي ميكر ماشي، وبيلعب برونو وينج. هو برضه الراجل ساعات بيستغبى. لا انا السنه دي بس هو مفيش لعيبه، انا متفاهم. بس هو السنه دي ما عندوش لعيبه، وفي نفس الوقت في غباء عنده. جدع انا دايما بقول كده في الحلقات والله. هو يا اما غبي يا اما بيستغبى. يا احمد كمال انت ليه مثلا؟ فهقول لك على حاجه. فاكر اليوم اللي وملناش هويه لغايه دلوقتي. برافو عليك، موافق. بس انا يعني فرقنا ايه عن سولشاير يعني؟ سولشاير كان على الاقل كان اللي هو ايه، فكره اللي هو انا جبان هدافع في الماتشات الكبيره والعب على الهجمه المرتده، وكان ناجح فيها جدا. بص انا ممكن تعرف ان هو اكتر مدرب كسب جوارديولا؟
سولشاير ايه والله اكتر مدرب كسب جوارديولا اكتر من كلوب في الفتره يعني. سيتي في يونايتد سوري هو مش الفترة كلوب اللي مش قعد كلوب فيها. اكتر مدرب كسب جوارديولا صح؟ انت يا عم في الفتره اللي هو استفيد منك بقى حاجه، مش كلوب اكتر مدرب كسب جوارديولا؟ لا، هو فكره ان سولشاير اكتر مدرب دي صح، كسب 4 مرات بس هتاكد لك. اوف كمدير كيونايتد مانجر اكتر مدرب جه في يونايتد. ما هو فين يعني في مولده. يا عم لا ايه يا عم انت جاي تدمرني. لا يا اسطى انت بتتكلم في الدوري في العموم فبقول لك كلوب مش عارف، بس مهند هنا نستفيد منه باي حاجه، يقول لنا اي ارقام بدل ما هو عمال يرازي فينا ويشغل لنا في حاجات من بره كده. فبص انا اول ما الراجل ده بدا السيزون ده بغض النظر في البري سيزون انا فاكر اتكلمت معاك وكان هيعتمد على كوبي ماين ومش عارف حلو، وقلت لي والله احنا عاملين بري سيزون مش حلو ومش وحش قشطه عادي يعني. وبعدين مشيت الدنيا جيت على شهر 11 قلت الراجل ده لو ما مشيش انا هنتحر. وبعدين عرفت ان في عمر براده على شهر 12 وبتاع وكده، فقلت طب نديله فرصه. وبعدين لما ادينا له فرصه ان هو برده كان في حاجات انا ما اعرفهاش، ولما عرفتها الصراحه هم كانوا بيعملوا المعامله بتاعت السير اللي خد انت اعمل كل حاجه، وهو الراجل مش كده، هو الراجل ده يجي يدرب فرقه ويمشي. لما ابتدوا يشيلوا من عليه الضغوطات، لما ابتدى يبقى فيه الهيكله الجديده والاشورث لا انا والحاجات دي، حاسس ان هو هو كان نفسه يبقى كده، عايز يشيل الدنيا كلها واحمر فيها. والله وارد ممكن خلي انا بالك. حاسس ان هو انا حاسس ان هو متضايق دلوقتي. تفتكر؟ مع ان هو العلاقه ما بقتش كويس. هم اساسا الكلام اللي بيتقال ان انيوس اول ما جت قالت كان اكبر غلط اساسا من البدايه ان هو مشى رالف رانيك. انت فاكر ان هو كان هيبقى مدير رياضي؟ هو اللي فتح البلاعه، وهو اللي فتح البلاعه وقال يا جماعه ده احنا ايه القرف ده؟ ايه الهبل ده انا بقول للسكاوتنج تيم طب نكونكو اخبار ايه رايكم فيه؟ قالوا لي مين نكونكو؟ اصلا سكاوتنج مانشستر يونايتد. مين نكونكو؟ اللي هو احنا عارفينه كبلاي ستيشن من 4 سنين مثلا. ده بوتنشال في اسمها فوتبول مانجر في فيفا فاهم. لكن سكاوتنج مانشستر يونايتد قالوا لرالف يعني مين نكونكو؟ ده بيلعب فين؟ والله لو كانوا سالونا كنا ردينا عليه. فاهم. فهي دي بقى الفكره. فرالف يعني طلع المجاري وطلع القرف بتاع النادي. واول ما جه لإيريك تنهاج قال له كذا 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 كذا، فإيريك تنهاج قال له يا حبيبي مع السلامه، انا مش مفيش الكلام ده، انا هعمل شغلي بنفسي. فدي كانت اول غلطه. يعني نسيب واحد شبه ابوه هيتحكم فينا. بس ما هي بص سيبك من كده، احنا السنه اللي فاتت كنا بنقول عليه جامد وانا كنت بقول عليه جامد الصراحه، والسنه دي احنا شفنا ان هو احنا اختبرناه كتير. والمشكله انك انت بتشوف اسوأ مش اسوأ فيرجن، ده اسوأ سيزن في تاريخ النادي يعتبر يعني. لان احنا يعني بيقول لك في تاريخ انا فاكر في مره في ماتش كده بيقولوا كان دي اول مره تحصل للنادي من 1800 احنا وصلنا ل 1800 يا جماعه. اللي هو لا يعني احنا كنا بنقول دي اول مره تحصل من 5 سنين من ساعه السير، من 26 سنه. دلوقتي احنا 1800 لا وفكره بقى يخش فيك بقى ايه 320,000 جون دخل فينا السنه دي. دخل فينا كام؟ ما لسه كان مروان بيقول لك ايه الاوضه الثانيه، وانا في الاوضه الثانيه قال لك باشا انا جايب 37 جون في 2024، احنا جايبين 37 جون من 2012. احنا لا كمل انا بدور لا على سيبك من ان احنا جايبين كام جون يا عم. ما احنا فشل قدام. ايه الاستقبال ده يا عم؟ ايه الاستقبال للاجوان ده يعني انا مش ممكن. والله اكتر فريق استقبل شوطات في البريمير ليج اهو. تاني اكتر فريق استقبل يا راجل. التاني هقول لك على حاجه، اللي تحتيك على طول شيفيلد. اتكلم كويس. انا زي احنا في نفس شفت ماتش السيتي؟ شفت عدد الشوطات كان اكتر من استحواذ يونايتد. عايزين حاجه 20 وهم شايفين اكتر، شايفين مثلا بتاع حاجه و30. لا ويحب ويخرج يقول لك احنا كنا في الاول كويسين ولكن بص لازم ايوه لا قلتها لك لازم التصريح. عندي وجهه نظر في هو يعشق الحديده، هو يحب جدا الحديد. مساء الخير يا فندم. دوكيومنتري قناه النيل. ده دوكيومنتري قناه النيل، فارشين جرايد ومجلات. تشتري حاجه قبل ما تروح؟ لا يا باشا انا اشتريت كل جرايد الاسبوع يعني. بجد والله؟ تمام. ده اللي هو فينو ولبن لا وجرايد. احنا تمام. ايجار الاوضه بس وانت خارج عشان ماشي يبقى سيبه والنبي تحت الباب. اسيب الايجار؟ انا مهند بس حضرتك في دقيقتين ضيعهم لي. اول حاجه في عدم احترام اولا، يعني عدم الاحترام ده بينم عن ان هو شغل الجهاز قال لي لا مؤاخذه مش قصدي. كملنا حلقات اركيد تشتغل عليها. كملنا راح بعدها عامل ايه؟ راح مشغل الموبايل
قلت له هو ده كمان اشتغل لوحده؟ موبايل اخصم. اخصم لا، اخصم بقى من عندك، اخصم خصم ساعة عندنا. بس كده، عندك خصم ساعه لك يا مهندس. بس كده بس كده. فاحنا في وضع مزري، احنا في وضع صعب، فاهم؟ ان حد بيشجع ارسنال زي الاستاذ مروان في النهايه يجي يتنمر علينا. بس لا يعني ماشي، ده عانى كتير. بص ارسنال قشطه بيس يعني، ربنا قشطه يا عم. ارسنال بقول لك اخر دوري كسبوه من لما كان 6600، لما كان الناس ماشيه ب 6600 ايام غاوي حب يا حبيبي، انت فاهم. بقول لك على في الفيلم ده بيقتلني اقسم بالله على كمان. لما كان واقف محمد فؤاد على النيل وبصين على اللي هو ابراج عايز فيرمون. آكل بيتزا. يا نهار اسود يا احمد يا كمان اقسم بالله لغايه دلوقتي كنت طالع في نفسي اكل بيتزا. قال له صلاح انا لما كنت عايز اكل كبده اسكندراني كان عامل فيها ايه؟ بس قلشت منه في الاخر. بس لا الإفيه كان. انت رحت الاستاد في 2006 عبرنا ليبيا يا رب المغرب بحضور الرئيس مبارك، افتتاح جميل وفوز رائع الله يرحمه، فاهم؟ ستايلينج يا هيجرون ستايلينج جل للشعر. الله. فقره الجل دي فقره مهمه جدا برضه. يا لهوي انت كنت بتجلجل. انا كنت بجلجل بواكسن انا كنت بجلجل برضه. يعني انت عارف يا كمان طبعا موضوع الارسال عندي، فانا الوحيد اللي لسه بستخدم تليفون ارضي في مصر لغايه دلوقتي يعني. احلف. خدمه الارقام المميزه وفر 20%. والله انا عندي اللي هو خدت تليفون البيت عشان النت بس. لا انا لسه عندي عده ارضي لغايه دلوقتي. عندنا عده ارضي بس محدش بيتكلمنا لا فيها. انا بتكلم فيها يا باشا، بدفع فاتوره كل شهر. انا محدش بيتكلمنا، اسحب. احنا بندفع بس ما حدش بس محدش بيتكلم. بيتكلم. اللي هو ادفع بعدين اشتكي. اه. اسحب بقى اي حاجه اللي تيجي في بالك عادي. ولا لا تشغل انا بالك. حوار الجرايد ده انا عايز اقول برضو للناس حاجه. قول يا باشا. انا اكتر واحد قريء جرايد وقريء انا كنت بعشق حوار الجرايد ده. تحب الجرايد، ها؟ فاكر القهوه. فاكر انا كان كل خميس اخلص او معدي على اللي هو في شارع قصر العيني تيجي جنب بقى. روسا اليوسف. ايوه. ده كان بقى واحد عنده جميع كل حاجه، فكان بيبقى يوم الخميس بنتظر عين. ماشي. عندي كانت اماراتيه. لا عين مصريه يا عم، عين يوسف فخراني. مش عندي كانت موف من بره كده. لا عين ده كان- جورنان. اوكي لا اللي انا هو بتكلم على مجله. كان لا ولا دي اسمها لا ايه العين؟ سوري لا ماشي. عين ماشي. عين كانت جورنان كده بتاع نميمه، فنانين بتاع إيه؟ فنانات. اه والله نميمه. نميمه. انا بحب الحاجات دي انا جدا. بحب عندي. الصراحه. شوهد الفنان مش عارف فين في المكان الفلاني. لا مش هو ده الفنان ميم فيه. ما كانش مكتوب اسامي. مين فيه؟ عين في يسكر في مبار ويتخانق مع فرد الامن وسكل شتم امه. سكلت امه. فاهم. لا بس كان بقى بيجي اللي هو كانت بتشدك اللي هي فكره ألبوم عمرو دياب الجديد، ألبوم فؤاد الجديد، ألبوم مش عارفه مين الجديد. كانوا يعملوا معاهم انترفيوز وهو كان جامد. انا كنت بحب عندي جدا، كنت بحب وشوشه، بحب صوت الامه. مش لسه موجوده. صوت الامه بحب. كانت مش فاكر كان اسمها غد باين. كان في جرايد كده كنت بحب اتفرج يعني. انا كنت بحب اقرا جدا يعني. بص طرائيعه بودي جارد يا أحمد. للسنه 5 وهي عدت 10. انا دخلتها في السينما بودي جارد دي. يعني دي عدت 5 سنين كمان. يعني ده في النص وربنا يخليه جمعه. انا بحب مسرحيات احمد ادم جدا. لذيذه يعني. لذيذه. انا بحبها جدا. عارف بقى لو عاد بيا الزمن هخش مسرحيات ايه؟ بعد ما شفت البودكاست بتاع صرصره فنيه ادم وعدني بتفرج عليها ثلاثيه. ماشي. مسرح نجم. اتفرجت على مسرحيات. نفسي لا لو عاد بيا الزمن اخش مسرحيات محمد نجم. انا اتفرجت عليها ما دخلتش. بس انت تقصد الحلقه اللي عملها عن محمد نجم، بروفايل بتاع محمد نجم اللي انت شيرتها. شفتها. شفت الثلاثيه دول 3 أنهي؟ حلقات. لا ما شفتش 3. لا اول اخر حلقه دي 4 ساعات ونص. ايه يا معلم انت هتخش في حقبه زمنيه كده. هو كان كاركتر يا محمد نجم. لا انا مدرسة. انا ما كنتش بحبه قبل يعني كنت اللي هو مقتنع ان هو الناس بتحبه جدا. ليه شعبيه كبيره جدا بس انا مش فاهم ليه. واظن مش عارف صح ولا لا بس في اسكندريه كمان. يا ابني اسكندريه ايه؟ هو شعبيته في اسكندريه عشان كان بيعمل حاجات اسكندريه يا ابني هو اكتر جمهور الخليج والوطن العربي كله بيحبه. وعمل مسرحيات في الدنمارك وفي امريكا وفي اسكندريه وفي كل حته. لا انا مرتبط معايا مسرح نجم ده لانه كان ان هو لا هو مسرح نجم ان هو. لا انا عارف ان هو هنا. ان هو في الدق في شارع مش فاكر الشارع اسمه ايه. لا ما انا عارف اللي في الدقي. عارف. وعنده برج بتاعه. حلو برج بس مش عارف ليه دايما
كل الحكاوي اللي سمعتها عن الفنانين مثلا واحمد ادم او الناس او بتاع، يحكي ان هو مثلا كانوا بيشتغلوا مع نجم في بس اسكندريه. بقى عشان كده بقى اتفرج بقى انا مرتبطه معايا بكده يعني، لا فاهم؟ هتشوف بقى غيرت فكرتي عن الراجل ده تمام. ولدرجه ان انا عايز اقول لك ان انا من ساعتها انا ما كنتش شفت له غير عش المجانين. اوكي. من بعد الحلقات دي عايز اقول لك ان انا شفت له بتاع 10 مسرحيات. هو اكتر حاجه الناس طبعا عارفاها عنه شفيق يا شفيق، راجل. بس ده حاجه، ده نقطه في طلع بحر. بقى ان هو طبعا. طلع ان يعني طبعا ما اعرفش بروفايله كامل. مش لدرجه، يعني هقول لك حاجه ممكن تحمسك. عادل امام اقتبس منه حاجات، ياه. فاهم؟ لا والله. فعشان كده بقول لك يعني هتلاقي ان في ناس كتيره جدا من مدرسته قلدته. هوريك صوره مثلا لمحمد نجم عامل شكل ووش كده قطاطه بالظبط، ياه. فاهم؟ ايه ده؟ فهتشوف وهتلاقي ان هو ناس كتيره من مدرسته وهتقدره اكتر. تمام. في ايه تاني؟ ابو كمال انت عددك ما تشبهش منها. اخبار النجوم. اوبا، الحلقه النوستالجيا اهي. ياه. يا بديع شوف لا بقى قول. سبحان الله، الاستاذ. حلو قوي ده والله حلوه الصدفه دي. والله. حرامي غبي يبدأ مهمته بعد العيد، هاني رمزي. غبي منه فيه. ده غبي منه فيه. ايوه طبعا. نبدأ هاني تصوير على المشاهد غبي منه فيه بعد اجازة عيد الفطر بعد 22 نوفمبر السبت. ان اسم الفيلم يبدو غريبا لكن مناسب تماما للاحداث وهدف يا سلام. بص، تأليف احمد عبد الله واخراج مجدي الهواري. وهو كان اخراج رامي امام. رامي امام. يعني كان مجدي الهواري الاول. ياه. بابا والله العظيم الحاجات دي حلوه جدا وللذكرى رائع. انا عندي حاجات برضو يا زايد، ممكن لما نعمل الحلقه دي مثلا بارت 2 ولا حاجه. يا ريت. عندي. باشا انت ما يتشبعش مني حبيبي يا انا بقعد ابص في أستاذ. الساعه عشان الكاميرا باينه في الساعه، لكن مش عشان انا ورايا حاجه. لا انا موريش فاهم. حاجة. لا نعمل عشان بس هم ما يفتكروش ان انا بنجز. لا يا عم لا. اللي هو ايه خلص. يا عم لا. الله فريش، عيد الفطر المبارك كل سنه. اللي هي عندي في جاردن سيتي، بيت جاردن سيتي جرايد كتير. ده في جرايد وشرايط فيديو صح؟ لا شرايط فيديو دي يعني انا واثق يعني عشان البيت ده خد مننا فتره برضه. اتمنى ان هي تفضل شرايط الفيديو دي معايا بقى على طول كده. بس فعلا الحوار ده جامد فشخ. انت عارف ان انت شرايط الفيديو دي ممكن تحولها على سيديات وتبتدي. في الحوار ده صح؟ طبعا. لسه كنت بتكلم في الحوار ده مع حد عنده شرايط فيديو بتاعت ماتشات عبد الستار صبري وحاجات وبتاع، وعايز ينقلهم على سي دي وبتاع. فده كان جزء من شغلي يعني ريليتد بالميديا وبتاع وكده، ان احنا كنا دي حاجه حوار جامد جدا. ممكن نعمل الحوار ده. يا باشا هتطلع شويه نوستالجيا وتعمل منها حلقات. هتبقى جامده ججدا يعني. احنا حقيقة. لسه معانا وقت بالمناسبه يعني، احنا مش الا لو انت لما تقول لي خلاص انا لا مين يقدر ده. دي حاجات 96 لا 070 يا ولد الكلاب 077 ده كاس الامم 98. هذا الرجل الغامض اقلب يا احمد كمال الله يرضى عنك. الكره المصريه ماتت. ايه ده؟ الكرة ودلوقتي الكوره المصريه ماتت برضه. هي العناوين ما اتغيرتش يا جماعه. ولا اي حاجه يا باشا. ده سنه اوعى. كام؟ ده 97. 97 ده كنا كنا 5 بنقول سنين. الكوره المصريه ماتت. هي نفس الكلام. فاكر فاكر صبيان وبنات ده. انا كنت ساعتها بقى بحب اجيب باتمان. فاكر انت باتمان طبعا. الكوميكس اللي كان فيه ده كان ساعتها بتملي فيه روبن. ايوه. ممكن اوريك. الاسماعيلي ينطلق والاهلي يتعثر. دي البطوله بطوله الاسماعيلي. ده 2002 2003 لا 2000 ده 2002 2003 ده الزمالك. الزمالك خد الدوري. ده ماتش الستة. يعني سوري سنة الستة يعني. اقول لك على حاجة يا احمد كمان، دي حاجة لازم بوريها لكل الناس اللي بتيجي عندي هنا عشان تعرف برضو ان صاحبك مشهور يعني. الله بس تبقى عارف يعني. الله قدم السيد قدم السيد وعمر طارق هرجع برصيد 6 اهداف وكده. الرصيد. بص انا اقول لك على حاجه. بس حبيت اقول لك يعني. انا بس حبيت برضه اقول لك يا جماعه، الراجل ده لما كنت بلعب معاه كوره افضل من رايت في اصحابي كلهم بيلعب كوره. عشان مهاب لما كنا في الحلقه بتاعت التحدي 3 في 1 ومروان بيقول له بتاع، قال له يعني انت مارادونا وهو بيلعب فين، وقعد يتريق ويسف لا بس عليه. مش لدرجه مارادونا برضه، نهدى شويه. لا بس انت مارادونا هو بيقول له مروان بيقول له مروان برضه جعلصها. ايوه. قال له اقول لك على حاجه مهاب، انا لعبت مع ابو تريكه خلاني اجيب جونين، زايد لعبت معاه خلاني اجيب 5 اجوان. فمهاب قال له ما انت مش مارادونا برضه. ايوه. طب مهاب طبعا بيعترض على اي حاجه في الدنيا يعني. طب يا ابو كمال، انا في حاجه اخيره عايز اوريها لك. كانت حاجه
والله انا حاسس ان الاوضه دي مخيفه قوي والله. الاوضه دي مخيفه جدا. كانت حاجه ليها علاقه لا ده 2006 وده 2006. لا مش هنا. فيانسي ده كنت بحطه في شعري برضه. كريم كان ابيض، ما كانش جيل. كان في منه جيل طبعا. كان في جل. دي في الدقيقه كام؟ دي في الدقيقه 40 ده في الاخر دي. دروجبا يعلن التحدي. ده اعلى التحدي على عصام الحضري. وبركات وعمرو زكي هما الاخطر، وشحاته في ده مأزق. في 2006. ده اللي هو كان بقى يعلن تعالى لي. تعالى لي. شفت حاج بقى عمل له ايه؟ بقول شفت لك ايه، حسام الحضري عمل فيه ايه؟ الحاج ضيوف. اه فاكر الحاج ضيوف؟ طبعا ليفربول. اه وكنا بقى اللي هو يا لهوي بقى واحد افريقيا بيلعب في دوري انجليزي جامد صح؟ لا وبيلعب في ليفربول دلوقتي محمد صلاح فاهم. يعني عدى المانش موبي زون. طب بقول لك ايه بقى، يعني احنا بكره ايه؟ الجمعه الاهلي والزمالك. الجمعة الاهلي والزمالك. بص طبعا كل- انت لو ما شفتش رياكشن القضيه وما شفتش احمد كمال في الرياكشنات، يبقى انت فايتك متعه الفرجه على الماتشات بتاعه الاهلي والزمالك، وفايتك متعه ماتشات يونايتد لو انت ما اتفرجتش على احمد كمال في الرياكشنات. انا من الاخر يعني اقسم بالله اشهر الكوميكس والميمز على السوشيال ميديا كوره احمد كمال بيتصدر فيها المشهد من الاخر يعني. والترابيزه اللي زي دي جوه المشهد ده. بص انا كل المعطيات بتقول حبيبي يس على الكلام ده ده بس يا عم. بس كل المعطيات بتقول الاهلي هيكسب. ماشي. احنا المفروض فايقين اكتر واللعيبه كلها منسجمه اكتر واللعيبه تعرف بعض اكتر وده لسه جداد على الزمالك ماشي. والصفقات جديده وكده. فالمعطيات بتقول كده ولكن احنا قدام انا مش حاسس ان احنا هنشوف ماتش عالمي. يعني الاجواء وكل الكلام ده يعني انا ما كنتش متحمس للماتش قد ما الاجواء والتحضيرات وكل الكلام ده محسسني ان احنا هنشوف ماتش عالمي. اتمنى ان هو يبقى ماتش عالمي، اتمنى الاهلي يفوز سكور طبعا، ولكن ماتش الاهلي والزمالك على طول فعلا بلا عمرك ما مقياس. تتوقعه. انت يعني عادي انا اللي متوقعه عبد الله السعيد هيجيبوه. انا ده متوقعها. هي دي هتقدرني. بتحصل. وعادي يعني ليه تقدرك يعني يا عم احنا اكبر من الكلام ده بكتير يا عم. عيب صح. يا عم عيب يا عم. صح. انت عارف بقى الفكره ان انا بقعد اقول لك قدرني، ولما هيجيب جون هقول عادي، ما طبيعي انسان لعيب، هو في النهايه لعيب. عادي عبد الله يعني. السعيد ده مش انسان تافه، لا لعيب كوره يعني. لا وعادي يعني خلاص يعني مش حوار. عارف الواحد عدى فتره التعصب دي بقاله كتير برضه. يعني انا بحاول ارجع تاني احمس نفسي بس أنا بحس لا بحس اللي من هو بعد بورسعيد يا باشا انتهت. انا دي علاقتي حقيقة. بص قلت جدا بالمحلي اساسا. انا عارف. من بعد 2000 انا عارف ده لو كانوا شافوك زمان في ماتشات الاهلي انا كنت تيشيرت الاهلي كاب تنزل كان احمد كمال يجيبها واروح الاستاد كل ماتش غالبا انا ومنياوي فاكر. نعدي صلاح سالم ونروح الماتش. لا انا يعني فلا حسيت ان هي ملهاش لازمه يعني دخل فيها موت وقتل وبتاع ما بقتش كوره يعني، بقت حاجه اكبر وعبث يعني. انت بتتفرج على عبثيات يعني فاهم. انا بتفرج على الاهلي دلوقتي عشان اللي هو انا بحب الاهلي تتبسط. واتولدت. لا اتولدت اهلاوي بحب الاهلي فشخ وبتفرج عليه فاهم. فانا هو بتفرج عليه كده عشان ارتبطت بالنادي. لكن ولا اعرف دلوقتي مثلا فرق النقط قد ايه ولا الكلام ده. فقدت الشغف صح؟ حاجه تضايق جدا برضه يعني. حاجه تضايق والله ان انت تبقى الدوري اللي انت بص اللي احنا بص اللي احنا قلبنا فيه ده كله تاريخنا فاهم. اهلي وزمالك و2002 و2001 و2000 والحاجات اللي احنا حضرناها وبيبو وبشير انت بتشوف الحاجات دي بتحس انك انت استرجعت الحياه طبعا أساساً. فاهم. في حياه في كل روح ده في المواضيع. كل ده برغم ان كان الكواليتي اقل مش كلعيبه. اقسم بالله كواليتي اللعيبه وقتها قد كواليتي اللعيبه دلوقتي 100 طبعا طبعا. بس ككواليتي اللي هو يعني تصوير بس كان عندك كوره تقدر طبعاً. تقول عليها احسن دوري في المنطقه. طبعا يا ابني احنا كنا 9 عالم فاهم. بص النهارده مع تطور الزمن الناس كلها جريت وانت مش رجعت للفتره دي، ده انت رجعت اللي قبلها قبل كمان. فحاجه بس تضايق. خير ان شاء الله يعني نفضل نتفائل. انا شخصيه متفائله فنفضل نتفائل على طول. الاهلي هيكسب يعني؟ ان شاء الله يا رب يا رب يا رب الاهلي ده يكسب. تمني ولا توقع ولا الاثنين؟ تمني وتوقع. باذن الله. انا اتمنى انه يكسب بس انا متوقع انه الزمالك هيكسب. مش عارف وكذا حد بيقول لي الزمالك هيكسب. مش عارف ليه بس والله ده مش نبر ونق والكلام ده يعني، لا خالص بالعكس. بس انا حاسس الموضوع هيبوخ يعني. جود لاك فور زمالك
جود لاك فور اهلي. انا لسه الحميه جوايا شويه بس. انا برضو الحميه جوايا جدا، ولما لما اخش في الماتش هختلف، هتحول كده طبعا غصب انا فاهم. عني. انت بقى انا سامع عشان كده سايبك تقول، لكن يعني عارف انا عارف ان انت في الماتش تبقى قاعد بترزع دماغك في هبقى الحيط. برزع وبتاع ومش عارف ايه، بس كده قشطه يعني. انا متجوز زملكاوي انت عارف. دي مشكله كبيره دي. مشكله كبيره قوي مشكله يعني. كبيره يعني. انا نفسي اقعد ارغي معاك، بس انا عارف انه الاوضه حر. كده فرهدنا. ممكن نقعد في رمضان، ممكن نقعد في ممكن اي وقت. نعمل واحده رمضانيه جميله، سهره رمضانيه جميله، ونفتح أيوة. ونسترجع المهم بس الذكريات. ايه تعجب الناس وما كناش طولنا ابو عليهم. كمال انت موجود؟ لا يا عم بس. ايه ده؟ يا عم ايه ده؟ بس حبيبي. لا والله العظيم 3 نورتني يا ابو كمال. وانا اللي استمتعت جدا أقسم والله بالله. ومبسوط جدا. بجد ونفسي- بصتك؟ جدا جدا بجد. جدا جدا. تعالى بس نخبي ورا الصورة دي. الجرايد دي ما نشوف عشان بس أيوة. حاجات سياسه مالناش علاقه بيها يعني. ايوه. نورتنا يا ابو كمال والله مسا العظيم 3. وهتفرج على حلقه النوستالجيا بكره. طبعا دي حاجه وهتفرج على بتاعت محمد نجم وهقول لك قول لي ايه رايك بجد عشان ده يعني تقول للاصدقاء في صرصره ادم فنان مكاوي وايمن الزرقاني. انا شوف انت عملت معاهم بودكاست. جراندات دول. لا حاسب. عارف ملوك اللعبه. ايوه. ده كان كل اللي عندي اقوله لك بخصوص ماتش الاهلي والزمالك والجرايد والذكريات، واحمد كمال نورنا والافلام هندخل. عارف انا اصلا كنت بفكر في ايه؟ بفكر ان انا ما يبقاش بس الموضوع كوره كل يبقى حاجه نوستالجيا. ما زي بفكر كده. وبفكر اصلا اغير اسمه من مدرسه الكوره للوضع زايد. ماشي. حلو الوضع زايد شغال ولا في شغال. واسال الناس. اسال الناس. انا بفكر يبقى نوستالجيا في المطلق، كوره مع ناس غير كرويين، ويعني يبقى نوستالجيا في المطلق، ناخد منه جرايد كوره ومجلات وما الى ذلك. وبفكر نغير اسمه للوضع زايد. قولوا لي في الكومنتات رايكم. وطبعا روح عند ابو كمال، مش محتاج اقول لك هتعمل ايه. ويعني نوصل الحلقه دي اكبر عدد من اللايكات. اوعى تقول لي فصل يا مهاب بعد كل اللي انا عمال اقوله ده. 100 نكمل بقى لايكات وشير، واشوفك الفيديو الجاي. ايوه هي دي الله اكبر عليك يا ابو كمال.